بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى بركة من الله دائما وابدا نستعين. هكذا وعلى بركة من الله وتوفيقه تتواصل الانطلاقات وتتواصل الاشواط، شوط تلو شوط على ارضية هذا الميدان، ميدان البدع لسباقات الهجن العربية الاصيلة، حيث نلتقي بكم في هذا المركز الذي يقام على تبعة من الشيخ عبد الناصر بن احمد بن محمود ابو طقيقة، بمناسبة زواج اخيه لنا فلا يسعنا في هذه اللحظات الا ان نتقدم بالشكر الجزيل على هذه التبرعة وعلى هذا الدعم الكبير والغير مستغرب، بالاضافة هنالك الى من قدم السيوف، الى من قدم الرموز والدروع. انطلق على بركة الله الشوط الرئيسي للقاية القعدة من مسافة 4 كيلومترات. اتقدم بداية مع اول الاسماء لكي يتابع هنا الناري فيصل بن سليم المسعودي، من يقدم لنا الناري على المركز الاول. الله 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 الله، المركز الاول هنا من يتقدم الناري فيصل بن سليم المسعودي، بينما المركز الثاني يتابع هنا رعد واحمد بن عيد العقبي، من يقدم لنا هنا رعد على المركز الثاني. المركز الثالث يتابع القادم متابع الواصل شاهين وعلي بن سلامة البلوي، من يقدم لنا شاهين على المركز الثالث. مرحبا يا ابو وسيم، مرحبا. من يتقدم على المركز الثالث المركز الرابع يا رعد الانجازات، يا عبد الرحمن البطولات، يا عبد الرحمن الاشواط الرئيسية. وصل صاحب الاشواط الرئيسية والعديد من الانجازات. يتقدم رعد مع عبد الرحمن بن حمد الخضر العطوي، من يقدم لنا رعد بانجازاته العديدة، بانجازاته الكبيرة. المركز الخامس وتابع هنا شاهين عمر بن فهد البلوي، من يقدم لنا شاهين على المركز الخامس. والماركة الشاهينية من تتقدم على خامس المراكز. عودتنا اذا الى اول الاسماء، عودتنا اذا الى اول المتقدمين، اول الباحثين. يا سلام، الناري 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 الناري، شعللها شعللها شعللها، وبدا يقدح نار من هذه اللحظات. فيصل بن سليم المسعودي من يدفع لنا بالناري على المركز الاول، ولكن دير لي بالك دير لي بالك دير لي بالك وخلك مصحصح يا الناري. هنالك شاهين وعلي بن سلامة البلوي، من يقدم لنا شاهين في هذا الانطلاق الكبير، في هذا المسار الصحيح. المركز الثالث رعد يا رعد عبد الرحمن بن حمد الخضر العطوي، من يقدم رعد. المركز الرابع وتابع رعد ايضا، ليتقدم احمد بن عيد العقبي في منافسة كبيرة، في معركة المعارك، في معركة الكبار. ووصلنا يا اخواني المركز الرابع. يا بن سلامة يا بن سلامة علي بن سلامة البلوي، من يقدم لنا شاهين، من يقدم لنا الماركة الشاهينية، من يقدم لنا شعاره الذي اعتاد على الانجازات، اعتاد على النواميس. علي بن سلامة البلوي، ولكن حذاري من رعد، حذاري من بن حمد. الله المنافسة
الأنفس اشتدت، والمعركة بدأت تضخ رحاها في ميدان البدع، ما بين شاهين ما بين رعد، وأيضا العقبي واصل، العقبي قادم مع رعد، ولكن الأمتار الأخيرة، اللحظات الأخيرة، إلى أين سيذهب السلام؟ إلى أين سيتجه الدرع؟ يا بن سلام يا بن حمد، رعد بإنجازاته يسير، رعد بسجلاته يسير، رعد بتواقيته الخيالية ينطلق مع عبد الرحمن، مع راعي عواصف، مع راعي العوايد، وعلي بن سلام البلوي. روح يا باغي الدرع، روح يا باغي الانتصارات، روح يا باغي الشوط الرئيسي، روح يا رعد، روح يا شاهين، روح يا بسلام. أبناء تبوك الورد يتعملقون، ولكن رعد بدون أي توامر، رعد مع الأمتار الأخيرة، أمتار إغوائية، أمتار مجنونة، شاهين رعد وشاهين، اللحظات الأخيرة يا بن حمد بدون أي توامر، بدون أي تعليمات. السلام إلى عبد الرحمن بن حمد العتوي، سلام يا رعد، سلام، تهانينا وألف مبروك. المركز الثاني كان الوصول مع علي بن سلامة البلوي، ثالثا كان الوصول مع رعد وأحمد بن عيد العقب. المركز الرابع وصل شاهين وعمر بن فهد البلوي. المركز الخامس وصل شاهين وعمر بن فهد البلوي. إذا تهانينا وألف مبروك.